لو بتجهز لبروجكت جديد وعاوزه يفايرال ويكسر الدنيا من غير بقى ما تعمل مجهود كبير ويطلع عينك علشان خاطر البروجكت يوصل لعدد كبير من المصممين وعدد كبير من العملاء، يبقى تمسك نفسك وما تنزلش البروجكت دلوقتي وتفرج على الفيديو ده علشان حرفيا هتدعيلي. ولو مش بتجهز لبروجكت دلوقتي فحرفيا الفيديو ده مهم جدا يكون عندك المعلومات اللي فيه، لانه هيفرق معاك على المستقبل البعيد. فيعني يمين شمال انت كده كده لازم تتفرج على الفيديو ده بمنتهى التركيز، لان في تيبس وفي تريكس حرفيا لازم تشوفها هتفرق معاك في البرزنتيشن، هتفرق معاك في الفايرال. فعاوزك تسيف الفيديو ده علشان حرفيا هيفرق معاك جدا قدام، ودعمني بلايك وكومنت عشان الفيديو يطلع للناس اكتر واكتر. ولو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل الفيديوهات اللي جايه. وعاوزك تركز معايا جدا، كوبايه القهوه تمام ويلا بينا يا فنان. في البدايه قبل ما نبدا خالص في الموقع، لو انت ما شفتش معايا الحلقه اللي فاتت الاسبوع اللي فات عن البيهانس، فكانت اول حلقه اوريدي في سلسله بيهانس المصمم، واللي اتكلمنا عنها عن شرح البيهانس بشكل عام، كل التفاصيل اللي موجوده في البيهانس. بس سيبنا جزئيه مهمه وهي جزئيه رفع البروجكت، واللي هنتكلم عنها النهارده واللي فيها شويه تيبس حرفيا عظمه وحرفيا جمدان. دي اللي احنا هناخدوها النهارده مع بعض ان شاء الله. وهي الوجهه اللي هنا ان انت اصلا مجرد ما تروح هنا على شير يور ورك او على بروجكت تبدا توديك على المكان اللي احنا فيه دلوقتي، واللي بيقول لك فيه انت عاوز ترفع ايه، عايز ترفع ايمج ولا عايز ترفع تكست ولا عايز فوتو جريد ولا عايز فيديو او اوديو ولا عايز امبيد ولا عايز كل الكلام ده هنتكلم فيه بشكل سريع كده مع بعض دلوقتي. بس خلينا عشان في اجزاء مش هنشرحها بالتفصيل لانها اوريدي مش تبعنا قوي، بس حابب اننا نكون يعني اعطيلك هنت عنها تبقى عارف هي ماشيه ازاي معاك. فمثلا جزئيه 3 دي هنا ده عباره عن امبيد لينك، هنتكلم على امبيد لينك كمان شويه، بس للناس ال 3 دي ارتست اللي هم اصلا اوريدي بيشتغلوا على ارت ستيشن مثلا، ده بياخدوا الامبيد لينك بتاع الارت ستيشن وبينزل معاه البروجكت 3 دي معاه في مساحه العمل بتاعته اللي هو شغال عليها اوريدي على البيهانس، زي ما شفنا في فيديو باك دورة لو تفتكروا، برضو يعتبر حاجه زي كده احنا عملناها بس من خلال الامبيد بشكل مباشر، هو ممكن يعملها من خلال ال 3 دي. برضو الفوتو تايب بنفس النظام من مواقع زي اكس دي وفيجما ومارفل وغيرهم كمان تقدر تبص عليهم وتشوفهم، بتبدا تحط الامبيد لينك وبيبدا يظهر التصميم بتاعك هنا في مساحه العمل بتاعتك. اللايت روم لو انت اوريدي مشترك في ادوبي ومثلا عندك رابط ما بين حساب البيهانس وحساب ادوبي بتاعك، فتقدر تضغط على اللايت روم ويبدا يوديك هنا على اللايبراري. اوكي اوريدي الحاجات اللي هي مرفوعه عندك على اللايبراري بتاعت اللايت روم، الصور اللي انت معدل عليها عامل لها ايديت وكده، فتقدر تحملها بشكل مباشر من غير ما تحتاج ترفعها من على الجهاز. الامبيد لينك وده جزئيه مهمه جدا من اول كده وانت راجع كده هناخدوها مع بعض بالتفصيل، هنخلوا الامبيد لينك دلوقتي فيديو عن اوديو، فانت تقدر ترفع من على الكمبيوتر عندك اوديو كملف صوت او فيديو كملف فيديو. فوتو جريد ان انت تحط صور جنب بعضها وهنشوفوها مع بعض دلوقتي حالا، وتكست ان انت تكتب تكست، والصوره ان انت ترفع صوره. طب ما احنا عارفين الكلام ده يا عم الحاج، انت بتتكلم في ايه جديد؟ لا بالراحه عشان انا هشرح لك كل التفاصيل ديت وهقول لك على شويه حاجات جامده جدا دلوقتي حرفيا. فانت بطبيعه الحال بتيجي رايح ضاغط على ايمج تحدد الصور اللي انت اشتغلتها، فده مثلا اخر بروجكت احنا نزلناه موجود عندي على البيهانس اوريدي. فمجرد ما بتحددهم وتضغط انتر بتبدا تحمل عندك وبتبدا تترفع على المساحه اللي انت شغال عليها، مساحه العمل اللي قدامك. طبعا مقاس العرض عندنا لازم يكون 1400 على الاقل، وممكن تزود عادي مفيش مشكله، وطول زي ما انت عاوز، بس طبعا يفضل ما تطولش قوي عشان خاطر تكون الكواليتي بتاعه التصميمات بتاعتك تكون لذيذه، وعشان خاطر حاجه كمان هنتكلم عنها الاسبوع اللي جاي. فلو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان حرفيا في السلسله ديت سلسله كده ملغمه حرفيا فيها تفاصيل مهمه جدا جدا جدا. فمجرد ما بتنزل عندي الصور بالشكل اللي قدامي ده فابدا اتعامل بقى معاها بالشكل اللي انا عايزه. فلو مثلا عايز اضيف صوره في النص تقدر بمنتهى البساطه تيجي هنا في النص تقف، بس مجرد ما انا وقفت هنا بيطلع لك يقول لك انت عاوز تضيف صوره في الحته ديت اللي هي ما بينهم، ولا عايز تضيف تكست، ولا عايز تضيف نفس الكلام اللي احنا اتكلمنا عليه من شويه. فلو عايز اضيف صوره مثلا على سبيل المثال هروح هنا مثلا هات الصوره اللي بتبقى في الاخر مثلا على سبيل المثال، هيبدا يضيفها لي فين ما بين الصورتين الحته اللي انا كنت واقف فيها اوريدي. لو جيت مثلا هنا ورحت اضغط على تكست فيبدا يقول لي اكتب اللي انت عايزه، فمثلا خلينا نكتب مثلا امبيد تكست اي كلام يعني نجربه بس فيه، وذيس مثلا اي كلام كده تمام مفيش مشكله. فبمجرد ما احدد على التكست كده بيطلع لي القائمه اللي فوق دي عشان خاطر اقدر اعدل على التكست بالشكل اللي انا عايزه. فبيجي لي اول حاجه هنا بيقول لي انت عايز ده هيدر ولا سب هيدر ولا باراجراف ولا كابشن. هيدر يعني عنوان رئيسي، سب هيدر
عنوان فرعي، باراجراف اللي هو التكست نفسه او الكلام نفسه اللي هو الصغير اللي تحتيه، ولا الكابشن اللي هو وصف للحاجه اللي فوقيها مثلا على سبيل المثال. فانا مثلا ممكن اقول له هيدر، فبمجرد ما عملتها هيدر كبر وجعلظ الكلام كده كهيدر كعنوان كده قدامي. ممكن تختار من هنا الفونت اللي انت محتاجه من الفونتات اللي هو اوريدي عطاها لك من هنا. فمثلا لو اخترنا فونت زي ده او فونت زي ده بتشوف الفونتس المناسبه ليك. حجم الفونت تقدر تتحكم في حجم الفونت اللي انت محتاجه. فمثلا ممكن نخلي ديت 25، لا صغيره جدا، ممكن نوديها لمساحه كبيره مثلا زي 99. بص الحجم بقى كبير ازاي وخلت مساحه كبيره. طبعا ممكن اصغرها اكتر اخليها مثلا 60 على سبيل المثال. ومجرد ما حدد برضو التكست هنا تقدر تختار مبدئيا هنا لون التكست نفسه لو عايز تلونه بلون معين، او تدخل الكود بتاعه او الار جي بي تشانلز بتاعتها تتحكم في درجات الريد والجرين والبلو، او تدخل الكود بشكل مباشر. ومجرد ما تعمل اد اصلا بيتسيف عندك هنا اوريدي. فانت مثلا لو عملت كونفيرم فهو لونه لي باللون الاحمر. فهنا تلوين التكست نفسه. طبعا انا عايز اخليه بولد، هو اوريدي معمله لي بولد لان انا عامله عامله هيدر. لو انا عامله باراجراف فممكن اتحكم ان هو يكون بولد من هنا، او ان هو يكون ايتاليك ومايل من هنا، او ان هو يكون اندرلايند من هنا، او ان انا اتحكم بقى اذا كان ده هيبدا من على الشمال ولا من النص ولا من على اليمين. فده مثلا انجلش بس انا عايزه في النص عشان يكون متماشي مع الخط اللي انا عامله في النص ده، تحس ان هو نازلين خط واحد مع بعض. وممكن نحدد على التكست بالشكل اللي قدامنا ده ونضغط على علامه اللينك. اللينك ده هيعمل ايه يا صديقي؟ ده مجرد ما انت هتضغط على الكلمه اللي موجوده دي اوريدي هتكون لونها مختلف هيوديك على اللينك اللي موجود ده. طيب اللينك ده عايزه يفتح على تاب جديده ولا على نفس التاب اللي فتح فيها البروجكت بتاعك؟ عايزه على نفس التاب هتلغي التشيك بوكس ده بيقول لك اوبن لينك ان نيو تاب، فلا انا مش عايزه يوبن على النيو تاب. بس ده طبعا يعني هيبعده شويه عن البروجكت، هيحتاج يعمل باك عشان خاطر يوصل للبروجكت بتاعك. طب لو عملته على نيو تاب فهيوديه على نيو تاب من فوق، يبدا يروح يشوف الحاجه اللي هو عاوزها. مجرد ما تضيف اللينك وتعمل دون هتلاقي ديت اتلونت بلون ازرق مثلا او حاجه مختلفه يعني. طب انا عايز الغي اللينك اللي جنبها دايركت كده، هتضغط عليها ان لينك هتلغي خالص اللينك اللي موجود على التكست ومش هيبقى فيه اي لينك. طب انا عايز اعمل يعني ارجع كل الدنيا المجاريه زي ما بيقولوا وارجع كل التكست زي ما كان. اضغط على دي ريموف ستايل، هيلغي لك كل الكلام ده وتبدا تعيده من اول وجديد او تعمله بشكل مختلف على حسب ما انت عايز. اوريدي دي لو انت عايز التكست بتاعك يبدا شمال يمين، يعني زي مثلا لو انت بتكتب عربي فبيظبطها لك من الجزئيه دي، ودي حاجه برضو تعتبر يعني جديده. فخلصنا جزئيه التكست تمام. انا عايز بقى اضيف مثلا صورتين جنب بعض، انا مش عايز كلهم ورا بعض كده بالشكل ده، انا عايز في البروجكت بتاعي يكون فيه صوره على اليمين وصوره على الشمال او 3 صور جنب بعضيهم او 4. دي بقى جزئيه الجريد، ان انت تعمل اصلا جريد. فنفس النظام اللي قلناه من شويه تقدر تعملها عن طريق اللايت روم، ان انت تنزل حاجه اوريدي انت رافعها على الكلاود بتاعتك او على اللايبراري بتاعتك لو انت مشترك، او ان انت تعمل ايمج وتختار مثلا 3 صور اوريدي انت عاملهم يعتبروا جنب بعض. فمثلا خلينا ناخده ديت ودي مثلا احنا اوريدي خدناهم فوق، بس ايه اللي هيحصل دلوقتي؟ هتلاقيهم محطوطين جنب بعض بالشكل اللي قدامنا ده. فمجرد ما هيحملوا معانا دلوقتي هتلاقيهم ماشيين جنب بعض، فتقدر تنسق التصميم بالشكل اللي انت عايزه. تعال نعمل جريدات تانية مثلا نخليهم بس 2 جنب بعض مثلا على سبيل المثال، ونفترض ده وده. خلينا نبص هيطلع شكلها ايه، هيطلع بالشكل اللي قدامنا ده. فعلى حسب التصميم بتاعك انت عايز تطلعه شكله ايه بتبدا تنسق البروجكت بتاعك بالشكل اللي انت محتاجه. ده بالنسبه لجزئيه الجريد. طب بعديها لو انت عندك اوريدي فيديو فبترفعه من على الكمبيوتر بتاعك، بتختاره وبيبدا يترفع زي الصور بالظبط، نفس التعامل معاها. ونيجي بقى بعد كده لجزئيه الامبيد. بس قبل ما نخش على الامبيد خليها دلوقتي عشان فيها شويه تفاصيل كده عايز اكلمك فيها بصراحه جامده جدا، من اجمد الحاجات اللي موجوده حرفيا. انا دلوقتي مثلا رابط التصميمين ببعض وفي حاجات في النص. في عندك حاجه اسمها ايديت، الايديت فيها حاجه اسمها ري اوردر. طب بالراحه ايه الكلام ده هنشوفه مع بعض. فمثلا ممكن اضغط مبدئيا ده مثلا انا مش عايز ده خلاص، فانت ممكن تعال نروح لحته الديليت الاول. فانا ممكن اعمل ري اوردر بروجكت، ان انا مثلا اطلع ده فوق او انزله لتحت ما بين الحاجات نفسها، نفس النظام في الصور. تبدا ترتب البروجكت بتاعك بالشكل اللي انت محتاجه. فالتكست ده مثلا عايز انزله تحت، عايز اوديه في اي حته براحتي. بعد كده في عندي edit تكست، ان انا اوصل اوريدي تكست يعني available full edit عادي جدا. وممكن اعمل ديليت هنا او هنا برضو نفس نظام ديليت تكست، فانا مسحت اوريدي التكست. طيب بالنسبه برضو حته ري اوردر، فانا مثلا عايز انزل دي تحت خالص، فخلينا ممكن نعمل مثلا ري اوردر بروجكت زي ما قلنا. دي اوريدي الجريدات اللي انا عملتها، فتعالى مثلا نخليها تحت خالص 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 اهيت، وناخده برضو الجريد ديت الثانيه ديت نخليها تحت خالص، ودي اوريدي خاتمه مثلا نخليها تحت خالص. مجرد ما اعمل سيف نيو اوردر فنزل لي الحاجه زي ما انا طلبت منه بالظبط، رتب الدنيا زي ما كانت. طب انا دلوقتي
يعني موصل السلايدز دي ببعضها ومش عايز يكون في المساحه الطويله دي. تعمل ايه يا عم احمد؟ مجرد ما تروح هنا على الستايل بتبدا تتحكم في حاجتين. اول حاجه وهي جزئيه اللون بتاعت الباك جراوند اللي هي ابيض، الزهره قدامنا ابيض ديت، تقدر تختار اللون اللي انت عاوزه حرفيا بالهيو بتاعه، بنفس التعامل عادي بالار جي بي تشانل بتاعتها. تبدا تتعامل برضو بالاتش اس ال، هو ضاف لك الهكس كمان. انت بتتعامل بشكل اريحيه جدا، وتقدر تاخد اللون من خلال الاي دروبر، او ان انت تكتب الكود بتاعك بشكل دايركت كده. لو انت عندك مثلا الكود على الفوتوشوب وعايز تحطه على طول دايركت هتحطه. ده لو في اوريدي انت سايب مساحات ما بين الديزاينات وبعضها، او خلفيه التكست اللي انت ضايفه بالمناسبه، عشان لو انت مثلا ضايف تكست، او لو انت مصغر صوره في النص، او في مثلا جريد ومصغرها، فكل ده هتحتاج ان انت تلون الباك جراوند، فتختار اللون بتاعها من هنا. هنا بقى الكونتنت سبيسنج، دي المسافات ما بين كل حاجه وبعضها، كل ما بين كل عنصر وبعضه. مش هقدر اقول لك صور، لان انت ممكن تكون ضايف فيديو، ممكن تضيف امبيد لينك، ممكن تضيف حاجات كتير جدا. فدي المساحه اللي في النص تقدر بقى ايه تقللها خالص لو مثلا كده، فهتلاقي ان الديزاينز مرتبطه ببعضها، او تزودها على حسب انت مثلا لو انت مش رابطهم ببعض عايز تزود مثلا 3 بكسل مثلا كده ولا حاجه، تضيف حاجات بسيطه برضو هتكون اللذيذ منه مع البروجكت بتاعك. برضو هنا برضو في اوريدي مساحات في النص ما بين الصور وبعضها في الجريد، فيعني لو ضفنا مساحه صغيره برضو زيهم هتحس ان الدنيا متناسقه، وبالوان برضو نوعا ما تكون يعني لذيذه، مش اللون اللي احنا عملناه عشوائي ده خالص، هيكون برضو في اللذيذ منه. بس اوريدي انا هنا يعني موصلهم ببعض، فانا عايز الغي خالص السبيسنج. بعد كده ندخل على المرحله اللي بعد كده المهمه جدا جدا جدا، وخلينا ناخد الامبيد لينك الاول. فانا عايز اضيف امبيد لينك مثلا في الجزئيه ديت، هروح بمجرد ما هضغط على علامه الامبيد لينك اهيت، تمام، مجرد ما اضغط عليها بيقول لي حط لي الامبيد كود. طب ايه حوار الامبيد كود ده؟ الناس اللي متابعه معايا اتكلمنا في فيديو باك دور عن الموضوع ده وعملناه سوا، كان حاجه كده جامده جدا. وهو ان انت تقدر تنزل حاجات من مواقع تانية، من متصفحات تانية، من اي مكان، من خلال الامبيد لينك بتاعها. طب ازاي يا ابو حميد؟ تقدر تجيب مثلا فيديو يوتيوب مثلا، ونفترض زي فيديو زي اللي قدامنا ده من الفيديو بتاعي، ممكن نعمل شير. مجرد ما تعمل تضمين او امبيد، على حسب، انا عندي هنا مثلا عربي، انت عندك انجلش، هتلاقي حاجه اسمها امبيد. مجرد ما تعمل تضمين، فهو بيقول لك انت عايز تخلي التضمين ده بوقت معين، يعني يظهر في البيهانس من الوقت الفلاني. فمجرد ما تضغط الوقت وتحدد الوقت، هيبدا يشتغل في البيهانس من الوقت اللي انت محدده. بصراحه يوتيوب متعاون قوي في الحته دي. طيب في بقى جزئيه، انا دلوقتي لو خدت مثلا نسخه على طول على الشكل اللي قدامي ده، فهيعمل ايه؟ هيظهر هناك من غير ما يقدر يقدم او ياخر او يوطي او يعلي او يتحكم في الفيديو. طب انا عايزه يقدر يتحكم في الفيديو، مجرد ما تعمل عرض عناصر التحكم بالمشغل او نظرتها بالانجلش لو انت عندك انجلش، هيبدا يظهر لي هناك الموضوع ده. خلينا نعمل مثلا، نجرب مثلا بعرض عناصر التحكم كده، وخدنا نسخه خلاص اوكي. تعالى على البيهانس وتعالى نحط الامبيد لينك. ايه اللي هيحصل؟ هيبدا يحط لي الفيديو بتاع اليوتيوب. خلينا ننزل كده، الفيديو بتاع اليوتيوب قدامي. تعالى نشغل كده قدامنا. الصوت اشتغل اوريدي، بس هو يمكن انا هبقى الغيه في الحلقه، واقدر اتحكم، اجري، ارجع، اقدر اروح على اليوتيوب، اقدر اعمل فول سكرين ان انا اتفرج براحتي، اقدر اتعامل براحتي كاني على اليوتيوب بشكل مباشر. طب تعالى بقى، انا عايز اعدل الامبيد لينك. في عندك هنا حاجه اسمها تقدر تعمل اد كابشن، ده اللي احنا اتكلمنا عليه كتكست، ان انت تقدر تكتب وصف للفيديو اللي فوق ده، مثلا ان زيز فيديو مثلا كذا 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 كذا، تكتب اللي انت عاوزه. او تعالى نعمل اديت امبيد ونغير الاعدادات اللي احنا عملناها على اليوتيوب اوريدي. فاكر انت عرض عناصر التحكم؟ لا بلاشها خالص، وتعالى نعمل نسخ ونشوف ايه اللي هيحصل. فمجرد ما احط الامبيد لينك ده، وعلى فكره مش لازم يكون الفيديو بتاعك، ممكن اي فيديو عادي على اليوتيوب او على اي منصه تانية زي فيسبوك، زي انستجرام، زي سبوتيفاي، هنشوفهم برضو بشكل سريع بس مش هنجربهم لان احنا دلوقتي بنجرب اوريدي. فهنعمل مجرد بس ما نعدل، خلاص حطيت اللينك التاني بتاع الامبيد لينك، وانزل تحت تعالى نشغل. مفيش اي تحكم تقدر تعمله غير ان انت تعمل مشاركه، ان انت حتى هنا يجيب لك الفيديوهات المقترحه ليس الا. مفيش حتى ان انا اجري، مفيش حتى ان انا اتحكم في الصوت، مفيش حتى ان انا اعمل اي حاجه حرفيا. فده بالنسبه لجزئيه الامبيد لينك من اليوتيوب. طب انا عندي مثلا حاجه على الفيسبوك، فانا دخلت هنا مثلا يوسف خليل كان منزل لي بوست هنا، وتسلم يا يوسف والله، وتسلموا كلكم على البوستات اللي انا بحبها جدا منكم دي، وربنا يخليكم ليا يا رب. فمجرد ما هتيجي هنا وتعمل مثلا الثلاث نقط هنا، هتلاقي حاجه اسمها التضمين او الامبيد عندك بالانجلش لو انت عندك نفس النظام.
هيقول لك نسخ الرمز. وبصراحه الاعدادات المتقدمه او يعني بالانجلش برضو فيما يوازيها على الفيسبوك بيدي لك برضو امكانيات لذيذه. لو رحنا برضو نفس النظام على الانستجرام، مجرد ما تضغط على الثلاث نقط هنا هتلاقي فيه الامبيد، مجرد ما هتعمل كوبي امبيد كود تقدر تروح تحطه زي ما عملناه مع اليوتيوب. والناس برضو اللي بتحب البيفور والافتر، ففي موقع زي ده من المواقع اللي بتعمل البيفور والافتر، يعني سواء كانت جيف تشتغل لوحدها او انتراكتيف اللي هو انت تقدر تحركها بايدك. زي مثلا لو جينا بصينا هنا بتديله البيفور والافتر مثلا من خلال دروب بوكس، هنا تبدا تحط له اللينكات بتاعتها، تختار المقاسات والدنيا ماشيه ازاي، وتبدا بعد ما خلاص اوكي بالنسبه لك كده تمام مفيش مشكله، بتعمل ببلش بيبدا يدي لك الامبيد تحت، او ان انت تاخد لينك تبعته لحد يبدا يشوفه كلينك عادي جدا. فمجرد ما تاخد اللينك ده وتروح توديه هناك زي ما عملنا مع اليوتيوب هيبدا يدي لك البيفور والافتر ويقدر يعني تتحكم فيه بالشكل اللي انت هتكون محتاجه. بالرجوع تاني للبروجكت بتاعنا، فانا بالنسبه لي مثلا خلاص انا عرفنا حته الامبيد لينك ديت، هخش بقى في الببلش يا ابو حميد. لا في جزئيه بقى محدش اتكلم معاك عليها صديقي، وهي الاد تاجز. طب ايه حوار الاد تاجز ده صديقي؟ تعالى بس بالراحه نفهمك الدنيا هتكون ماشيه ازاي. الاد تاجز ديت انت بتروح تقول لموقع بيهانس يا موقع بيهانس الصوره دي عباره عن كذا كذا كذا، بتوصف له الملامح بتاعت الصوره، بتوصف له انت مستخدم ايه جوه الصوره، بتوصف له كل حاجه. طب ايه الدنيا ديت ماشيه ازاي؟ تقدر تحط 10 كي ووردز. مثلا انت عامل تصميم هنا ولنفترض مثلا التصميم ده بتاع اكل، فانت مثلا بتكتب له برجر، مثلا بتكتب له يعني فود، مثلا بتكتب له دليفري، بتكتب له اي تفاصيل انت ممكن تكون لو عاوز توصل لصوره زي كده كانسبيريشن هتروح تكتبها في السيرش انجن بتاعك او محرك البحث بتاع البيهانس مثلا على سبيل المثال. فبيبدا يفهم ان انت مثلا ضايف في الصوره ديت التفاصيل الفلانيه ديت، فلما حد يبدا يسيرش عليها او حد مهتم بالحته ديت من المجال فبيبدا يظهرها له فين التايم لاين بتاعه زي ما اتكلمنا في الحلقه اللي فاتت لو تفتكر. فدي بتساعد جدا ان البوستات بتاعتك توصل من غير ما تقعد تتعب نفسك بقى وتقعد تعمل في شير هنا وهنا، وفي الاخر مجرد ما هيموت الشير خلاص ما حدش يخش على اللينك البروجكت بيموت معاه. لا ممكن البروجكت يفضل يطلع ويظهر قدام الناس ويبدا يقترحوا لناس كتير جدا. فدي بالنسبه لجزئيه خلينا بس نخش على التاجز. فدي بالنسبه لجزئيه التاجز تقدر تضيف لكل صوره 10 كي ووردز او 10 تاجز. تمام. طب ايه الالت تكست ده؟ احكي له قصه حياتك. انت بتحكي له عباره عن ايه الصوره دي؟ والله الصوره دي فيها واحد اسمه محمد ماشي في الشارع الفلاني بيوصل مش عارف ايه، بتحكي له الدنيا اللي بتحصل فيها فهو بيبدا يفهم الدنيا ماشيه ازاي. والناس اللي تعرف المواقع وخاصه الناس اللي بتاخد من شاتر ستوك وتروح ايه على الموقع المشهور بتاعنا اللي لونه اصفر، ايوه مش حابب اقول اسمه الصراحه بس خلينا نروح عليه بشكل دايركت. ومجرد ما بتدخل على الموقع هنا فبتلاقي حاجه عندك اسمها ايمج تو برومبت. الفكره هنا ان انت بتديله صوره وبيبدا هو يوصفها لك بالذكاء الاصطناعي بعد التطورات اللي احنا عدينا بيها في الذكاء الاصطناعي، فهو بيوفر لك الجزئيه ديت. فمن الاخر بيوفر لك الالت تكست بمعنى اصح. فبتبدا ترفع له الصوره بتاعتك. فالمفروض هنا مثلا يو هاف تو لوج ان الاول. لو ما طلعت لك بالشكل ده فهتحتاج تعمل لوج ان مثلا ويز جوجل. فانا مثلا دخلت دلوقتي فمجرد ما طبعا هو رجعني تاني للاول فهروح تاني للايمج تو برومبت وابدا ارفع صوره من الصور اللي انا اوريدي عاملها. المهم خلينا نرجع تاني للبروجكت بتاعنا. تبدا بقى توصف ويفضل تكتبها بايدك والله ان انت تقعد توصف كل التفاصيل اللي موجوده عندك في الصوره. هنا مثلا ده الهيدر، لو حد بيسيرش على هيدر مثلا عايز يشوف شكله ماشي ازاي. هنا مثلا انت عامل مثلا فود برجر دليفري ديليشوس، تفاصيل اللي ممكن حد يكون كاتبها عنده في السيرش عشان خاطر يطلع له البروجكت بتاعك. فانت كده يعني اختصرت وقت كبير جدا حرفيا. في هنا عندك جزئيه مهمه وهي الاتاتش اسيتس. فاكر انت الحلقه اللي فاتت اتكلمنا على الاسيتس؟ هنا بقى عشان ترفع الاسيتس. طب احنا مش هنتكلم عليها ولا ايه؟ لا يلا بينا نتكلم عنها بشكل سريع. مجرد ما هتضغط عليها فانت مثلا اوريدي بتبيع اسيت معينه فممكن تنزلها في بروجكت عشان الناس تبدا تشتريها منك او ان انت تنزلها بشكل فري. فمجرد ما تضغط مثلا ممكن تحمل طبعا اي ملف انت عايزه، ممكن جي بي جي بي ان جي اي بي اس دي، كل التفاصيل اللي انت عايزها بس في حدود 500 ميجا يعني نص جيجا، ما تطولش اكتر من نص جيجا عشان ما يزعلش منك البيانس ومش هيرفعها لك اصلا. هنا ممكن تضيف اكزامبلز شكل الصوره، عارف انت الصمنيل مثلا بتاعها، ولنفترض مثلا ان انا هختار ديت فهتبدا تظهر كصمنيل او كفر للاسيت بتاعك عشان الناس تكون شايفه. طبعا تقدر تضيف اكتر يعني مش اكتر من تضيف لحد 20 صوره كشكل للبروجكت بتاعك مثلا اللي انت بتنزله او بتبيعه. تبدا تضيف الفايل نيم، تكتب اسمه، الكاتيجوري بتاعك انت اوريدي شغال مثلا دي صوره مثلا، او لو انت شغال على حاجه تانية تبدا تختارها
مثلا لو انت ده فونت انت بتبيعه، لو ده الستريشن حاجه مثلا رسمه انت راسمها على الالستريتور، لو دي برشات مثلا انت اوريدي عاملها مثلا على فوتوشوب او على الالستريتور، لو ده بريست على اللايت روم، في ناس بتعمل بريستس دي صوره مثلا زي ما احنا عملنا تمبلتس بيز دي مثلا فيكتورز مثلا اي بي اس على سبيل المثال. طيب ده للاستخدام الشخصي ولا للاستخدام التجاري؟ بتحددها للشخص انت هتستخدمه بيرسونال ولا ستاندرد كوميرشال. فطبعا زي ما انت عايز بتختار الحاجه المناسبه ليك. انت تبدا توصف الاسيت بتاعتك، مثلا الاسيت ديت تم استخدام كذا مش عارف ايه فيها ايه، ممكن تستخدمها في ايه، تبدا تشجع الشخص ان هو لما يقراها انا عايز اشتري الاسيتس ديت. طيب انت ده عارضها للبيع ولا ننزلها فري؟ فري طبعا ما تدورش على فلوس، عارضها للبيع فالبيانس هيخمس معاك في الفلوس اللي هتجيلك في اخر الشهر زيه زي بقيه المواقع بتاعه الفريلانس. طيب انت عارضها للبيع لازم تكون رابط بباي بال او بستريب. طبعا انا مش رابط ومش بنزل حاجه للبيع فمش فارق معايا قوي الجزئيه ديت، فتقدر تعمل كونكت وساعتها تعمل فور سيل وتبدا تحدد السعر بتاع الحاجه وتعمل اد اسيت فهتبدا تترفع معاك. فانا لو عملتها فري وكتبت الديسكريبشن مثلا اي حاجه اهوت والعنوان اي حاجه، مجرد ايه هعمل اد اسيت هتبدا تضاف معايا. خلاص انا مش عايز ديت، خلاص شكرا، فانا هقفل الجزئيه ديت خالص. نخش على الجزئيه اللي بعدها. طب انا خلصت البروجكت عايز اشوف شكله عامل ازاي. مجرد ما تعمل فيو اب ريفيو، مجرد ما هتنزل كده هتلاقي البروجكت اللي انت رفعته لحد الاخر كانه نازل بالظبط على البيهانس قدام الناس وهيتفاعلوا معاه وكده، فتقدر تتخيل شكل البروجكت هيكون عامل ازاي. دي بالنسبه للجزئيه بتاعه البريفيو بتاعك. تقدر تعمل له سيف از درافت. لو انت فاكر انت الحلقه اللي فاتت برضو اتكلمنا عن جزئيه الدرافت، فانت تقدر تعدل عليه بعدين. انت اوريدي اشتغلت على جزء كبير من البروجكت بتاعك وبعدين تبدا تعدل براحتك زي ما انت عايز في اي وقت تاني، ممكن كمان اسبوعين 3 4. والمهم نخش بقى على الجزئيه المهمه وهي جزئيه السيتنج. دلوقتي انت خلاص انت ظبطت البروجكت بتاعك، ضفت الحاجات اللي انت عايز تضيفها كلها، تعايشت في البروجكت. انا دلوقتي عايز ابلش بقى، خش على التفاصيل المهمه. عنوان البروجكت واللي هو لازم يكون معبر وواضح كده. مثلا لو انت شغال مثلا على لوجو الشركه فتكتب اسم الشركه بشكل واضح. جزئيه التاجز فاكر احنا اتكلمنا عليها من شويه، فكره الكيوردز مثلا. فانت اشتغلت مثلا هنا على لوجو، مثلا احنا هنا كان سوشيال ميديا بس احنا بنقول مثلا على لوجو، فانت تكتب لوجو براندنج. التفاصيل اللي ممكن انت كشخص بتدور على حاجه زي كده تعمل منها انسبيريشن تكتبها في السيرش. فتخيل حط نفسك مكان حد بيدور على الحاجه بتاعتك وشوفه هيكتب ايه وابدا اضيفها. عندك طبعا لحد 10 كي ووردز تقدر تضيفهم. التولز اللي يوزد بتاعتك انت استخدمت ادوات ايه، مثلا فوتوشوب، الستريتور، البرامج اللي انت استخدمتها كلها تقدر تضيفها. مثلا هو اصلا من غير ما اكتب ادوبي يعني، بس هو هيضيف على طول ادوبي. اقترح لي كل البرامج بتاعت ادوبي الناس بتستخدمها، فوتوشوب، الستريتور، انديزاين، افتر افكتس ما الى اخره. مثلا نضيف فوتوشوب على سبيل المثال. تقدر هنا بقى تختار الفيلدز، كرييتيف فيلدز. تمام حلو قوي. انا شغال مثلا على لوجو، فانا اختار الستريتور واختار لوجو ديزاين مثلا على سبيل المثال بشكل اساسي. اوريدي الحاجات اللي على الشمال ديت في سؤال على فكره انت بتساله لنفسك بس محدش جاوبك عليه لحد دلوقتي، هو ايه الفرق ما بين ده وده؟ انا متاكد ان انت ما بتترجمش تمام. تعالى بس بالراحه كده. هو ده كاتب لك ان ده البوبيلر، ده اكتر حاجه الناس استخدمتها. دي نفس الحاجات دي هتلاقيها موجوده هنا. لو نزلنا شويه الحاجات اللي احنا علمنا عليها اهي الستريشن هي اللي هي موجوده هنا. فهو مطلع لك زي قائمه مختصره في الجنب ان انت تقدر تحدد بشكل سريع من هنا، مش لازم تنزل تقعد تلف في كل الكرييتيف فيلدز ديت. وبشكل سريع الستريشن مثلا لوجو ديزاين، جرافيك ديزاين، براندنج مثلا على سبيل المثال، وتعمل ضم معاك لحد 3 حاجات تقدر تحددهم. طيب البيانس فيزابيليتي دي طبعا في ابديتس حصلت، احنا الحمد لله خدنا بعد الابديتس، فالفيديو ده يعني حرفيا شامل لكل حاجه حصلت بعد الابديت. البروجكت بتاعك يظهر لمين؟ فانا مثلا عايزه يظهر لكل الناس عادي، فهحدد everyone. طب الناس اللي اشتركت في البرو، النسخه البرو، زي ما قلنا عندك حاجه اسمها باسورد بروتكشن للنسخه البرو، وفي عندك لينك اونلي. الناس اللي معاها اللينك تقدر تدخل على البروجكت، الناس اللي مش معاها اللينك مش هيقدروا يدخلوا على البروجكت او مش هيشوفوا البروجكت اصلا. تمام. ثالث جزئيه او رابع جزئيه سوري والاخيره وهي البرايفت، ان محدش اصلا يشوف البروجكت، وساعتها انت بس اللي هتقدر تشوف البروجكت وتعدل عليه وتتعايش معاه. مجرد ما تعمل everyone فخلاص احنا كده عدينا النقطه ديت. الكونتنت هل ده بلس 18 ولا ده عادي للناس كلها والاطفال والناس ديت؟ فلو هو بلس 18 بتبدا تحددها، مش بلس 18 خلاص. قبل ما نخش على الجزئيه ديت في عندك جزئيه تانية خالص وهي ان انت تجدول الببلش. وطبعا دي برضو زي ما قلنا في الحلقه بتاعه البيانس اللي فاتت في سلسله بيانس المصمم، ان انت عشان تعمل مثلا جدوله لبوست معين فانت محتاج ان انت تكون مشترك، ان انت تنزل مثلا البروجكت ده يوم كذا الساعه كذا بالظبط.
فهو خلاص انت جدولته، هو هينزل لوحده وانت مسافر، ما انتش فاتح، انت نايم، خلاص انت كده كده ايه مطمن ان هو نازل لوحده. الجزء اللي معانا هنا اد كو اونرز بروجكت ديسكريبشن، فانت بتوصف البروجكت ده اشتغلته لمين، عملت ايه فيه، مجهود، كلمتين كده يعني تسيبها عشان خاطر الشخص وهو بيشوف البروجكت يبقى مستوعب المجهود المبذول وفكره البروجكت ماشيه ازاي. الكو اونرز لو انت مثلا معاك تيم شغال معاك، عارف انت مثلا ساعات بيبقى في مجموعه من الشباب بيعملوا بروجكت مع بعض، فتقدر تضيفهم هنا، تكتب اليوزر نيم بتاعهم وهيدي لك اقتراحات. تعالى نكتب اي حاجه كده هنا، هيبدا يديني اقتراحات لناس اوريدي موجوده على البيهانس. مجرد ما نخش على الديسبلاي فهنا بيقول لك انت عايز يبقى فيه كومنتس ولا لا، عايز تقفل الكومنتس. في ناس بتقفل الكومنتس زي التيك توك كده بالظبط، زي بقيه المنصات تقدر تقفل الكومنتس عشان ما حدش يعلق لك خالص، او تسيبها مفتوحه مفيش ادنى مشكله. وفي عندك الجزئيه ديت وهي يعني انت لو مثلا معاك تيم تمام شغال لتيم معين، زي مثلا انا مثلا لما اتكلمت في الفيديو برضو بتاع اللي فات، على فكره بجد لو ما شفتش الفيديو اللي فات فايتك كتير، يعني انصحك بعد ما تقفل الفيديو ده روح شوف الفيديو اللي فات وشوف الفيديوهات كلها لانها تكون مفيده معاك، بس الفيديو اللي فات ضروري لازم تشوفه. فالتيم ده مثلا انا في تيم بين تيم مثلا على سبيل المثال، خلينا نكتبه مثلا اهوت، مجرد ما ضفت البين تيم خلاص هو انضاف عندي هنا ده لو انت عايز تقدم شكر لحد مثلا ساعدك بشكل ما، ارت دايركتور بتاع، تكتب اسمه هنا بشكل ايه يعني شهاده تقدير كده، الراجل ده بصراحه يعني انا يشرفني ان انت كنت معايا فيه. وفي هنا لو انت شغال لصفحه معينه لبراند معين، مثلا لو كتبنا اديداس مثلا على سبيل المثال، فانا اشتغلت مثلا البروجكت ده لاديداس، فبتبدا تعمل ايه منشن لاديداس، فلما حد يسيرش على حاجه زي كده فبيبدا يطلعها له في الاقتراحات، وبعد ما تخلص بتعمل دون. بعد كده الجزئيه الاخيره او اللي قبل الاخيره عشان نقول يا اما ببلش على طول يطلع قدام الناس دايركت، او تعمل سيف از درافت زي ما قلنا من شويه ان انت تقدر تعدل عليه، او تكنسل اللي احنا عملناه وهيرجعك تاني للبروجكت اللي احنا جوه. او تعالى بقى نخش على الجزئيه المهمه وهي الكفر. طبعا الكفر جزء مهم جدا ان تخلي، او الثامنيل خلينا نقول الثامنيل ده جزء مهم ان يخليك يعني تظهر للناس، الناس تبدا تدخل عندك على البروجكت بتاعك، تبدا تشوف الدنيا هتكون ماشيه ازاي. فهو هنا بيقول لك انت عايز انهي صوره من السلايدز اللي انت رفعتها جوه البروجكت، يعني بيسهل عليك لو انت اوريدي رافع مثلا صوره تقدر تنفع يعني، وبيدي لك شكلها هيبقى عامل ازاي في الببلش. فهنا اسم البروجكت انتايتلد احنا ما سميناهوش اصلا، واسمنا ده هيبقى ظاهر بالشكل ده قدام الناس في بره عندك في البيانس بتاعك او في الاقتراحات. طيب انا لا انا عامل تصميم اوريدي، فاوريدي هعمل كده بلس، وهختار مثلا الثامنيل اللي انا كنت مجهزه ده، وعايزك تحرص تماما. يعني انا هنا انا عايز اقول لك المقاسات دي بتتغير بشكل مستمر، هسيب لك لينك اس سايزز اللي بيدي لك الابديتس المستمره لكل السوشيال ميديا، سواء بقى كان بيهانس، سواء كان فيسبوك، سواء كان انستجرام، كل مقاسات السوشيال ميديا اللي انت محتاجها هتلاقيها موجوده عليه، هتلاقي تحت في الديسكربشن وبص عليه بصه. فاوريدي حاول تركز ان الاسم والتفاصيل ما تبقاش مداريه على حاجه مهمه، هو اوريدي سوشيال ميديا وسوشيال مقترحه. فالمهم يعني انا بصراحه ما عدلتش عليه بقالي فتره طويله، فبيدي لك شكل الحاجه نفسها. فانا ممكن اعمل كروب او انا ممكن اعمل بلس وزوم ان كده، قالوا له زونت جامد فبيقول لك انها هتبكسل منك فرجعها زي ما كانت، فانا عملتها مثلا كده واعمل كروب هتبدا تظهر بالشكل اللي قدامي ده، وانا ساعتها دلوقتي هعمل كانسل وبس كده صديقي. وكده عرفنا ازاي نببلش. واهم جزئيه اتكلمنا فيها وهي جزئيه التاجز، ركز في التفاصيل ديت عشان هتفرق معاك جدا جدا جدا. بس كده صديقي وصلنا لنهايه الفيديو، اتمنى يكون عجبك واتمنى تكون استفدت ولو بقدر صغير، لان حرفيا انا بشكل ما كده بحاول افيدك والله العظيم. يعني انا عندي تارجت اساسي ان انا افيدك، مش بدور على مشاهدات بس. يعني اتمنى ان انتوا تشجعوني من خلال اللايك والكومنت تحت عشان الفيديو يطلع للناس اكتر واكتر. ولو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس. وعايز انبه عليك على جزئيه مهمه جدا اتكلمنا عليها في شويه تصميمات الجمعه اللي فاتت، ان الجمعه الجايه ان شاء الله على جروب الفيسبوك هنكون طالعين لايف ان شاء الله، نبدا نقيم البيهانس، نشوف المشاكل اللي موجوده عند كل واحد ونتكلم عنها بشكل مبسط وبشكل سريع علشان يبدا يحلها ويطور منها اكتر واكتر. فلو لسه ما دخلتش على جروب قهوه المصممين هتلاقيه تحت في الديسكربشن، بص عليه وخش اعمل جوين معانا. بصراحه تستمتع بصراحه يعني جدا جدا جدا. يعني الحاج بيكسل منور هناك وداير الدنيا، هتعرف الحاج بيكسل لو ما تعرفوش هتحبه ان شاء الله زي ما كل الناس حبته. والمهم يعني لو لسه عملت سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب، فعل زر الجرس، واشوفك على خير الفيديوهات الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.